السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا البارتي الثانيه ديال الفيزيك اس 2. غادي نشوفوا واحد ريزومي للكور الكور ديال الميكانيك دي فلويد. اول حاجه غادي نشوفوها هي لي غروندور فوندامونتال اللي فيها لي ريلاسيون اللي غادي نخدموا بهم في هاد الكور. عندنا لا ماس فولوميك كنوطيوها على شكل غو كتساوي لنا لا ماس على الفوليوم. لونيتي ديالها هي الكيلوغرام باغ متر كيو. عندنا الفوليوم ماسيك. لو فوليوم ماسيك كنعطيوه على شكل في وحده واحد بتيت ام كيساوي لنا الفوليوم على لا ماس. لونيتي ديالو هو لونيتي هي المتر كيوب باغ كيلوغرام، هو المقلوب ديال لا ماس فوليوميك. ومن بعد غادي نشوفو عندنا لو بوين فوليوميك. لو بوين فوليوميك كيساوي لنا لو بوين على الفوليوم. لو بوين كنعرفو هو لا ماس في جي لا غروندور دو غرافيتي على الفوليوم. كما قلنا هاد ام على في هي لا ماس فوليوميك غو، هاي عودناها كيولي عندنا لو بوا فوليوميك. نقدروا نكتبوا على هذا الشكل هذا غو فوا جي، كيكون عندنا بلونيتي نيوتن باغ متر كيو. ودابا غادي نشوفوا لا دونسيتي. لا دونسيتي نوتي دي سون اونيتي هي غو ديال الفلويد على غو ديال ريفيرونس. وهنا كما كنعرف هنا غنهضروا على جوج الحالات. كما كنعرفوا لي فلويد هما لي غاز و لي ليكيد. عندنا ثلاثه ليطا دو ماتير اللي هما لا غاز ليكيد و سوليد، ولكن هنايا في الفلويد كنهضروا غير على لي غاز و لي ليكيد. لا بينا نحسبوا لا دونسيتي ديال الغاز. هذه هي الغولاسيون كنديروا غو لا ماس فولوميك ديال الغاز على لا ماس فولوميك ديال لير. الا بغينا نحسبوا ديال الليكيد كنديروا لا ماس فولوميك ديال الليكيد على لا ماس فولوميك ديال لو. و لا فيسكوزيتي اللي كتساوي لينا لا فيسكوزيتي. هاد لا فيسكوزيتي هي فيسكوزيتي سينيتيك كتساوي لينا فيسكوزيتي ديناميك على لا ماس فولوميك، كتكون عندنا بالمتر كاري بار سكوند. دابا غادي ندوزو للستاتيستيك دي فلويد. وفي لا ستاتيستيك دي فلويد غادي نشوفو لي نوسيون دو بريسيون. عندنا البريسيون هو لا فورس على السيرفاس على واحد لا سيكسيون. لا فورس اللي كتابليكا لينا على واحد لا سيرفاس او لا على واحد سيكسيون كيكون عندنا بالباسكال. لونيتي انترناسيونال ديالو هي باسكال. عندنا 1 باسكال كيساوي لينا 1 نيوتن باغ متر كاري، كيساوي لينا 1 كيلوغرام باغ متر فوا سكوند كاري، كيساوي لينا 10 على بويسونس موان 5 بار. البريسيون ديال لير كنوطيوه بي اتموسفيريك وممكن لنا نوطيوه ايضا بي زيرو. عندنا 1 هكتو باسكال كيساوي لنا 10 على بويسونس 2 باسكال. 1 بسي كتساوي لينا 6894.76 باسكال. ودابا غنهضروا على البريسيون ريلاتيف. كنوطيوه دلتا بي كيساوي لنا البريسيون ابسولو موان بريسيون زيرو. pression absolue هو البريسيون réelle qu'appliquée par un fluide sur un section. و relatif هو البريسيون اللي كنميزوريو ب 1 على 10 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10 × 3 × 10
بان مانومتر، يعني هو كنحسبوه افيك مانومتر، و لابسولو كيكون هو البريسيون ريال كابليكي باغ ان فلويد سور ان سيكسيون. دابا غادي ندوزو البرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيستيك. برانسيب فوندامونتال ديال ستاتيك اش كيقول لنا البريسيون في لو بوين في ان بوين با موان البريسيون في ان بوين نوت est égal à rho fois J fois H. هاد H هي le tort بين le point haut ou le point bas. بين le point haut ou le point bas. دابا هادشي كيعني ان البريسيون مثلا خديت انايا البوين بي هي لو بوين با و لو بوين ا هي لو بوين او، يعني ان البريسيون في لو بوين بي موان البريسيون في لو بوين ا كتساوي لنا غو فوا جي فوا زد ا يعني لوتور ديال ا موان زد بي يعني لوتور ديال بي. ودابا غادي ندوزو لا فورس ولا لا بوسي d'Archimede اللي كنطلقوا فيها من البرانسيب فوندامونتال ديال ستاتيك باش نوصلوا لا فورس d'Archimede. هذا هو البرانسيب فوندامونتال ديال ستاتيك اللي يلا شفنا، اللي كيقول لنا البريسيون في لو بوين في لو بوين با موان بريسيون في لو بوين هوت كيساوي لنا غو ديال لو فوا جي فوا اش لوتور. انا هنا غادي نضرب كلشي في لا سيكسيون، يعني غتولي عندي لو بوين البريسيون في البوين بي فوا لا سيكسيون موان لو البريسيون في لو بوين في البوين هوت في لا سيكسيون كيساوي لنا غو دو لون فوا جي فوا اش فوا اس لا سيكسيون، يعني ضربت هنا في اس وهنا في اس وهنا في اس باش تبقى عندي معادلة متوازنة. البريسيون في السيكسيون هي لا فورس، يعني لا فورس في لو بوين بي موان لا فورس في لو بوين اش كيساوي لينا او دو لو فوا جي فوا في. هاد في هو لو فوليوم، كنعرفوا ان الفوليوم هو لا سيكسيون ولا لا سورفاس فوا لوتور. هادشي كيعطينا لا فورس d'Archimede، يعني لا فورس d'Archimede هي هاد الفرق ديال هاد جوج لي فورس اللي كيساوي، يعني شنو كتعطينا لا فورس d'Archimede كتساوي لنا غو دو فلويد فوا جي فوا في. هاد في فوليوم اميرجي يعني المغمور، يعني الا كنت انا خدامه على هذا كنخدم غير على الجزء اللي هو هاد الفوليوم هذا اللي مغمور عندنا في هاد لو ليكيد. دابا غادي ندوزو لا ديناميك دي فلويد. عندنا اول حاجه غنشوفوها هي تيوريم دو باسكال، كتقول لنا ان البريسيون ريلاتيف لو بوين ا كيساوي لنا البريسيون ريلاتيف لو بوين بي. عندنا واحد هنا اللي فيه خدينا هنا خدينا لو بوين بي لتحت و لو بوين ا الفوق، بيناتهم واحد لوتور. عندنا البريسيون هنايا، يعني الانرجي في هاد لو بوين كتساوي الانرجي في هاد لو بوين. دابا غادي ندوزو التيوريم دو بيرنوي. في لا تيوريم دو بيرنوي عندنا زوج لي كا، عندنا اما لو كا دان ايكولمون سون ايشانج دو طرافاي اللي كتكون عندنا لا فيتيس في لو بوين 2 كاري موان الفيتيس في لو بوين 1 كاري سور 2 بلس البريسيون في لو بوين 2 موان لو بوين موان البريسيون في لو بوين 1 sur O plus G fois Z2
moins Z1 égale à 0 يعني constante. غادي نوريكم دابا كيفاش برهنا على هاد الغولاسيون. في تيوريم دو برنوي اش كتقول لنا ان لينيرجي في لو بوين ام كيساوي لينا لينيرجي في لو بوين ام بريم. يعني ان لينيرجي كنعرفوا ان لينيرجي توتال هي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتنسييل، وحنا حنا خدامين في هذا خدامين في لي فلويد كتزاد عندنا لينيرجي دي فورس بريسيون. l'énergie cinétique كتساوي لينا 1/2 fois la masse fois la vitesse carrée. l'énergie potentielle كتساوي لينا la masse fois G fois Z. ou l'énergie des forces de pression كتساوي لنا pression fois le volume. إلا جينا نعوضوهم كاملهم هنا غادي تعطينا هاد الغولاسيون هادي 1/2 في لا ماس في الفيتاس بلس ام في جي في زد بلس بي بريسيون فوا الفوليوم كتساوي لينا 1/2 فوا لا ماس بريم الفيتاس بريم carré plus m prime fois g fois z prime plus pression prime fois volume prime. إلا دوزنا هادشي لهاد الجهة وعملنا غادي تخرج لنا الغولاسيون اللي يلا شفنا قبل شوية، غادي تعطينا في الاخر. إلا بينا نحيدو هاد ام كنعرفو ان غو كتساوي لينا ام لا في لا ماس على الفوليوم، يعني لا ماس كتساوي لينا غو في في. غادي نجي نعوضها هنا وغادي تعطيني 1/2 غو في في الفيتاس كاري بلس غو في الفوليوم في جي في زد بلس بريسيون في الفوليوم كيساوي لنا كونستانت. حيت هادي هي النتيجة علاش خدامين هنا. غادي نعملو بالفوليوم هنا وهنا وهنا، غتولي عندي 1/2 غو الفيتاس كاري بلس غو جي زد بلس البريسيون كتساوي لينا كونستانت. وهادشي هو اللي عندنا في هاد لا غولاسيون. في لو كان ديال دانيكولمون افيك ايشونج دو طرافاي مكيبقاش عندنا كيساوي صفر. فاش كيكون عندنا ايشونج دو طرافاي كتولي عندنا مكتبقاش عندنا كتساوي صفر، وانما ما كتولي عندنا كتساوي لا بويسونس، هادي ماشي بريسيون، هادي لا بويسونس على ديبي فوليوميك. البويسونس كتكون عندنا بالوات. عندنا جوج الحالات، مثلا في يا اما يكون عندنا الغوندمون يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف. مثلا فاش كيكون عندنا اون بومب كيكون عندنا بوزيتيف، يعني بحال لي فورس بجوجهم عندنا في نفس الجهه. فاش كتكون عندنا توربين كيكون عندنا نيجاتيف، بحال قلتي واحد كيجر وواحد كيدفع. ماسيك و ديبي فوليوميك والغولاسيون بيناتهم. ديبي ماسيك كيساوي لينا هو لا كنرمزو ليه بكيو ام، هو لا ماس على لو طون على دي ديريفي دو طون كيساوي لينا غو في لا سيكسيون في لا فيتيس كيكون عندنا بالكيلوغرام بار سكوند. ديبي فوليوميك كيكون تنرمزو ليه بكيو في كيساوي لينا
dérivé ديال الفوليوم على dérivé de temps كيساوي لنا la section fois fois la vitesse كيكون عندنا بالمتر كيو par seconde. La relation بيناتهم هي أن الديبي ماسيك كيساوي لنا غو في الديبي فوليميك. نرديسو البال عندنا الديبي فوليميك كيساوي لنا اس في لا فيتيس، وعندنا الديبي ماسيك كيساوي لنا غو في اس في لا فيتيس، يعني أن الديبي ماسيك كيساوي لنا غو في الديبي فوليميك. دابا غادي نشوفو لا ديناميك دي فلويد انكومبريسيبل ريال. غادي نشوفو الريجيم دي كولمون اللي كنقولو في نفس الوقت نومبر دو رينولد. هاد الريجيم دي كولمون كيساوي لنا الفوليوم في لا فيتيس في الديامتر على الفيسكوزيتي. ها هي لا غولاسيون. الريجيم ديكولمون كيساوي في فوا دي على الفيسكوزيتي. عندنا في هي لا فيتيس موين ديكولمون en mètres par seconde. عندنا دي هي diamètre de conduit au largeur بالمتر. الفيسكوزيتي هي عندنا هنا الفيسكوزيتي سينيماتيك دو فلويد كتكون عندنا بالمتر كاري بار سكوند. وعندنا فيها ثلاثة الحالات. إلا خرج لنا الريجيم ديكولمون صغر من 2000 كنقولو ديكولمون اي لامينير. إلا خرج لنا الريجيم ديكولمون بين 2000 و 10 puissance 5 كنقولو l'écoulement est turbulent lisse. ولا خرج لنا l'écoulement لا خرج لنا الريجيم ديكولمون كبر من 10 puissance 5 كنقولو l'écoulement est turbulent rugueux. يعني عندنا ثلاثة الحالات. دابا غادي ندوزو l'équation de Bernoulli dans le cas de fluide réel sans échange de travail. اش كتقول لنا هاد ليكواسيون؟ كتقول لنا ان الفيتيس في لو بوين 2 كاري موان الفيتيس في البوين 1 كاري سور 2 بلس بريسيون في لو بوين 2 موان بريسيون في لو بوين 1 سور رو بلس جي multiplié fois z de point 2 moins z de point 1 égale l'ensemble des forces de frottement divisé par dérivé de masse. هاد لي فورس دو فروتمون كنقدروا نرمزوا ليه هاد لي فورس دو فروتمون نقدروا نرمزوا ليها ديفيزي بار ديريفي دو ماس كنرمزوا ليها بجي من لو بوين 1 لو بوين 2. كنقولوا عندنا perte d'énergie par frottement. عندنا فيه جوج الحالات. عندنا يا اما لي بير دو شارج سينغولي ولا لو بير دو شارج اي لينيير. فاش كيكون عندنا سينغوليير كتكون عندنا تنرمزو ليها بجي اس كتساوي لنا موان الكويفيسيون دو بير فوا لا فيتيس كاري ديفيزي بار 2. فاش كتكون عندنا لينيير
كتكون عندنا تنرمزو ليها بجي ال إيكال موان لامدا فوا لا فيتيس كاري sur 2 fois L divisé par D diamètre. فاش كيكون عندنا الغوندمون لامينير يعني الغوندمون صغر من 2000 يعني الريجيم ديكولمون inférieur à 2000 هاد لامدا هادي كيفاش كنحسبوها؟ يا اما عندنا ثلاثه الحالات على حساب الريجيم ديكولمون كيفاش داير. الا كان لامينير يعني حساب الريجيم ديكولمون كيفاش داير. الا كان لامينير يعني الريجيم ديكولمون inférieur à 2000 كتكون لامدا كتساوي 64 sur الغوندمون sur هذاك الشيء اللي خرج لينا في الريجيم ديكولمون. الا كان عندنا الغوندمون توربيلون ليس يعني انها محصوره بين 2000 وبين 10 على بويسونس 5 لامدا كتكون كتساوي لينا 0,316 فوا الغوندمون فوا داكشي خرجينا في الغوندمون اولا في الريجيم ديكولمون لا بويسونس موان 0,25. ولا كان عندنا الغوندمون توربيون ريغوس يعني كبر من 10 على بويسونس 5 كتكون عندنا لامدا كتساوي لينا 0,0 كتساوي لينا 0,79 racine epsilon divisé par le diamètre. Au le cas d'un fluide réel, écoulement avec échange de travail, كتولي عندنا la vitesse le point 1 la puissance 2 divisé par 2 plus la pression le point 2 moins la pression le point 1 divisé par ρ plus G multiplié par Z le point 2 moins Z 2.1 égale G le point 1 le point 2 plus la puissance اللي هضرنا عليها قبيله la puissance est là dB volumique. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الريزومي. الى عندكم اي سؤال تقدروا تحطوه في كومونتير. ان شاء الله غندير لكم لي زابليكاسيون ديال هاد لي كور ونتمنى تكونوا عطاتكم فكره. اي بون كوراج.